عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انا جعانة، انا امكم الغلا يرزق ولا انا جعانة كده. فلت العيال كتير كتير كتير، جالي هبوط وجعت. امنا الغلا طقطق الفولة، بتعملي ايه؟ بحمي العيال. امنا الغلا طقطق الفولة، بتعملي ايه؟ مش قادرة اتكلم بصراحة، انا جعانة جعانة جدا. ايه ده في بني ادمين في الغابة. الله، بلوطة حلوة قوي. ايه ده ايه ده ايه ده، معاها شاب زي القمر. ايه الرزق اللي جالي ده؟ انا بحب البني ادمين قوي، بروح اسالهم كده معاهم اكل اكل. يا واد يا قمر انت، يا قمر انت، يا حلو يا جميل. نعم نعم، عايزة ايه؟ عايزة اكل. معاك موز؟ حاضر خدي موز. والبنوتة القمر دي، ازيك يا قمر، معاكي لب؟ معاكي سداني؟ اه يا حبيبتي معايا كل حاجة، خدي. الله طعمهم حلو قوي. انا بحبكم، انتوا حلوين قوي. الله، الله، البني ادمين طلعت جميله وحنينه قوي. انتوا حلوين قوي. انت اسمك ايه؟ انا اسمي نور. وانت يا بنتي قمر انت اسمك ايه؟ انا اسمي ايه ده؟ ده انا اتلخبطت. شفتي كتر ما انتي رغاية معانا انا اتلخبطت. انا مهند وهي نور. يعني ايه يعني انت بتضحك عليا؟ يعني انت قلت لي اسمك نور يا ست. خلاص انا اسمي مهند وهي اسمها نور. يلا بتكل على الله. خلاص انا همشي، يلا مع السلامة. ايه ده ايه ده، استني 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 استني، انقذينا انقذينا، احنا لقينا نمر، لقينا نمر في الغابة. يا ماما يا ماما، ايه ده ايه النمر ده؟ ايه ده؟ عشان خاطرنا، عشان خاطرنا وحياة السوداني والبيبسي اللي انتي خدتيه وطفحتيه كله وكلتيه كله، انقذينا. طب حاضر، بس متقدرش تطفحيه، قوليلي كلتيه. حاضر كلتيه، انا هنقذكم منه. على فكرة انا بسيطر على اي حد في الغابة. طب يلا يا بابا عشان خاطري بسرعة، عايزين نروح، احنا مش هنيجي الغابة تاني. حاضر يا حبيبي. يا بص انت يا مشاعر اصفر، وانت يا حلوة يا بيضة يا مشاعر احمر. حاضر انا همشي دلوقتي. حاضر امشي يا نمر، بقولك امشي امشي دلوقتي حالا. غور، ايه رأيكم بقى فيا؟ بتحبوني؟ اكيد طبعا، انت طلعتي ست كويسة اوي. وانت يا بنت يا مشعر احمر، اكيد انت زي العسل. احنا هنجيلك الاسبوع الجاي وهنجيب لك لب وسداني وبيبسي. يلا باي حبيبتي، باي باي. ايه رايكم في القصه دي يا حبايبي؟ يا ريت تشتركوا لي وتعملوا لايك واشتراك عشان هجيب لكم قصه احلى واحلى واحلى. وفي كمان مفاجآت وفي مسابقات كتير وهدايات كتير، انتظرونا. واللي هيشترك هيبقى مدعم للهدايات اللي هتوصله. باي باي.